الحمد لله الحمد لله الذي جعل الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وفضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على وإنسانا على إنسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا, لا زِد له ولا نِد له ولا مِثل له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وعلى وسلم تسليما وبعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله الصادقين اقال النبي صلى الله عليه واله وسلم اتق المحارم تكن اعبد الناس او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام